لا ماي لا كهرباء، واحنا ماكو غير الله واهل البيت. هسه اذا وافقنا بيناتنا العباس، احنا بهاي الصفحة اكلتنا الجريذيه اكل، كل شيء ماكو. وهذا الماي كان 4 ايام وافقنا، 5 ايام وافقنا، هسه صار 10 ايام. عد من نشتكي يقولوا لنا، عد من تشتكي ماكو، تروح تقول له 4 ايام 5 ايام مقابلنا، بس ال10 ايام وين احنا عايشين؟ ما احنا ما مجرودين من ضمن المنطقة هاي، ما مجروده بالدستور، بالعباس طيحوا حظنا، بالقران بهذلونا، عرضنا بيوتنا للبيع كلها، نريد نشيل، قامت العالم تشيل للبلديات، كفيلك علي لبغداد، بس مجرد شردنا من الماي. عد من نشتكي قولوا لنا، احنا هسه قولوا لنا واجهونا انتم، عد من نشتكي. اكو بلديه، اكو ناحية، تروح لنا تقول ليش؟ مدير البلدية، مدير الناحية هو اللي تحاسبهم الحكومة مو احنا، احنا ان الله من تحكي تطلع مو خوش ادمي. انتظار شو يقولون؟ كفيلك علي ملينا، هسه حاله طارئة وقال لك اخذها وروح انت على حسابك، يابا ليش هذا مو مستشفي؟ والله اسعاف، الله وكيلك اسعاف ما يطلع وياك اذا مو ب25. بيناتنا العباس وبهذلونا وطيحوا حظنا، وهاي الجريذيه بالعباس موتتنا بالليل ما اسعاف 25. اي ما يطلع اذا راتب، هو ما له شغل، ما له شغل، ما ياخذون بس رواتب، بس رواتب دول قاعدين بالمستشفى، كل شغل ما يسوون ابد. ايدك مكسورة يعطيك حب راس ويعطيك bandage ويقول لك روح لهذا المستشفى على حسابك. لعبت نفسنا 10 ايام، شنو كفر 10 ايام؟ اكو بالعراق 10 ايام ماي مراشنه؟ قل لنا تروح له يقول لك بوري مكسور، كان ما تطلع تسويه. المن تاخذ راتب لامي؟ المن تاخذ راتب؟ انا تريد اسوي الك؟ روح جيب لك شغل على حسابك، مو وبوكلن على حسابك، خلي يبطلون هاي السوالف، عيب عيب، خلي مستحى ماكو. يعني هو اذا المواطن كل يسوي لعشكم شكل حكومة انا هنا. سوينا مجاري، سوينا مجاري على حسابنا، النوب تروح لهم تقول تعالوا ويانا، هاي الماكينة عاطلة، نفس الحل، تحكي وياه يقول لك روح اترسها غاز من جيبك ودهن من جيبك. شلون يلا تعال انت شنو شغلك هنا؟